أزول ذا مقران الساقي قداغ 11 جانفي 2021. الزول أفكار قوينة يهدرن الهدرايا عند يبغو يلي كسمورت القبايل نغفران كسمورت القبايل الزول في اللسان الزول الحبابيو كرا قويني كتابة عن تلويحينا كينو تلويحينا كي كتسكدي بغاكا حسن فالونسيان هيستوريان ونغري ورا إذا عبد يهدر لنا فين عدان يانو يغري ورا كسمورت القبايل الجهة ينو ذاقو وين السوقنا سدارتي وقارنا سلمى قلما غيوانت وين مقارنا دوار العرش نقار العرش نقار دوار ايش اللازم هي غساقية هذا روحو شطو حرد فير هذا الزلق شطو حرد فير ومن بعد هذا الزلق هكاكي ياك الظرام حضرتن دا تصاصما ظرام كرارين يمال الناغن يكرر خمنا كاكي أيوساد أذقد الدزن أيوسنا الشيون سنا كاكي كرارين أدخلنا كان أذقد دروحنا كان هي غساقين كي أدروحا أيوساد الفير أدروحا ومن بعد يلا لدات يلي الوقت على درا يزمر هادي يسعو الزكس 5 سنين 10 سنين دي الهضرة وتفكرها يلي الوقت هاد السنة إذا كاينين غادي الهضرة في 5 الوقت 5 كوماسي قوم زوارو عندي 1830 المتسورة قلع 2021 صافي 191 سنة قد 1830 المتسورة صافي 191 سنة en 1871 الثورة 2021 صافي 130 سنة ياكي قد 1926 الثورة قد 1926 ذيني ديلول لطوال النور أفريقيا 1830 ويق مقلعان 15 سنة وين مقارن عبقاذر 1871 تدوفتن 1870 و 71 إذا قنهضرت فلاس 20 سنة 50 سنة ونتفكت هذا دور فلاس ذا شي خدمني رومينا مكي يقلعنا مكي سنقرن تموت القبيلة مكي تسنقرن سوا كادي 6 شهور السلافة ديس مكي تسنقرن en 1870 1871 و 72 يتفوك إكرازينت سكانتين تسكني قلق سمورت القبايل زكيمير ودر في داري ماني سمورت القبايل وكرا الميد 1954 سنة يقبض 1926 رسا صافي 91 سنة ياكي 1926 داش يدير يوجد وين مقارنة كني ثرين سمانا سروميس اللي طوال النور أفريكان يوجد يثريني شطو حتى فازي ثرين يديس ذوكنين 3 مورا السوار المروك الجيري لا تونيزي ويجي مقارن لأفريق دينار صافي 26 راسا صافي 91 سنة ياكي السنة
1954 يوجد البروميي نوفمبر. قال 1 نوفمبر الظلام ذا شك ظلام. 1 نوفمبر ينغى 1,500,000 مقراض جزائريين. 1,500,000 جزائريين. إجا الخالات ديال قاس جوارش مشطوحة. 1962 إلى حقد 1962 صافي عقلا غنتسدو كويس 59 سنة نتسدو. 59 سنة ياكي ألا نتسدو ونتسدو ورا ني غدا لا نتسدو ونتسدو ورا عقلا كي الحبس. كي الحبس يكسر الحبس تبركان وسكت دشما نتواكشم كي الحبس أشتيلت خطر ننوغ نكردنا عن 54 من 62 ناس. أنا افتفت، أنا في الحورية، أنا في الدنيا العالي. أسواح نغلط زي في قرن سارقة صفوغ مخلفة. نتخيل أنا في الحورية، أنا في هنا، أنا في غاية غنعيش سواح زي نكشم ردا وتموت. قدا توري هي زي في تورا سواكي سوا وإذا قرا الحبس ساكن هكا سوريانا سواكي إذا قرا في تبريد مكرد نصوفغس القبايلني النغ يلان الحبس سورا الحبس نوثني غثنيد الزخرك خامني دوارات الصورة دوار الصورة الحبس لاني عسسنا في الكورة مي ويزني نكتشيز نتير نكوني غاكويت أقرا تسمى تموت ما قرا الحبس صافي 9 ألا نسدو ويش 59 توري كوماسيون ويش 59 قميل لاك الحبس. نكي الحبس كيني والله أما بغا ما يثمنم أرغوار الخبر باللي أكو فيرماني غمي قارغا كاين فيرما هادني سميس انسدو غالك انسدو غال دينار انسدو غالك الصرف نيني النخ زكي الحبس إلا زكمل مسفاق غنك حسن أمكسا غدا مكسا غيليق 1974 أتصيا 1974 على سا صافي 46 سنة وقيلا تصبح 46 سنة ياكي نغ 44 سنة ناقص 46 سنة ياكي كمي غواري الخبار بلي الحبس سين لا أمكيس غواري الخبار روح تساقيني بلي غتقيم غدين ديفينيتيف اللي غدا 10 سنين خاطر سميتو سي غتموتاكون وسي غدا سكوس 64 وسي بلا الخدمة غادي تشغلو والسين غير كرا تسرتيتنا كرا كوايا ومزريقاش ما مزريقش سميتو سي غدا 23 سنة قد عمريو وسين غير وسي بلي غتخدم دربحة جورني وخاطر دينا ندير قول ما كسموتو نتا كسوحني عامين سيت فوق الكرا وليش الخدمة إلا وبريدار ذاكي تروحو للعباد إلا يونوم داكلي إنك أحسن كنا ندوكل الصباح العشاء كنا نخدم 200 كيس ميت ولا يموت تيرحم ربي. إنك أحسن إنك يا غنروح لفرنسا إنك نانا كيس سورديين أم تمرزاو تكيفر قواني سورديين لا الخدمة قواني سورديين إيا أنا نروح ماني غسيان نروح تقول الموا دأكتوبر 64 ال 14 أكتوبر 1964 إدا ركبا البابور الجزائر زكي غدار مرساي زكي ميرا قليدا كاراسا روح 23 سنة قد عمريو ثورا قدي تسدو 80 ثورا قدي كوماسا صافي 3 شهور ياك مي كوماسا 80 سنة كوماسا مازال فوق نتا تسمع ديك زيلي قيمة غدا كاع 10 سنين كسويحتني 74 64 من 74 10 سنين
قد هني وروحها بلي وتسوغد غيرك تقيم غدين. مازال فيغ قلا دوان الجزائر، مازال فيغ قد غاليونو دوانيين فكي غسل كواغلي وفكاس الكواغ قراويو إن دهاتو هذا شي سريغا كنيني غسام كوز مرات تلقى الكواغني هذا شي مارتين إن كيسم قراوي كيسم قوينان ناس تنفكاك الكواغ لي بيا لي فريد فاميل تلقينا يخدم كاكيا رواوا نتقارنا كنيا يانا جميز ساخ الكوراجات الدنيا ميسيش كاكيا توحصب سيفدين إنك بلا ربيك ما تعدى تصا وجوب شرها غوادا كيا مقطران جامي تدار وتظلع وتصوصومك مش جما ديني غاك جما ناد ربي ربي سبحانه وتعالى إنك ما تعدى تصا يغري دونو دوانيين نار ساسيا كانت دوانيين يا مرضى يا رفاقي تعدي سواء نيفان شطوح مازال يوم قرقارة مليح مصيغ إنك يا مرضى تعدي إنك وين توك توك شطوح يديني ما قول غير غواص وين إنك والله ما تعدى الساقي مازال في عقل أدوان عقله باللي تموت الجزائرك الجزائريين وقل حبس يلان إذا كنت تورا إذا قغنوتت بالله أدن فوق الحبسية لا قد 59 سنة غوار الخبار إلا الفرق يروينا ريقي من الزخل كخام الزخل تخامت أثني جارنا دين 4 5 كيو تخامت إما رد فغني على الساسن يالتو مرتاو سنتين جبان الويدي اللان قبرا يتمنطان قبقاية قلداير قسيدي عايش القوقوق عاصمة قبردان قل حبس اللان داخل الحبس اللان إيه تورا 5 موراني يقلانا كنت قد فيها رماقي تم قران دروس يقمد النيغ باللي وتراجو غارا دروس يقمد النيغ عيغ قراجو زي موحد هذا راجو أموش تلسد كان الهدورة يقوي غم كده الدرغاكية يتسمس المغاودات سزعاف ماشي سزعاف يتونا مكان نوتت باللي واقي إلا قانيدين انديبوندونس شو يعني ينون أولا لانديبوندونس تسمى لا ليبرتي لا ليبرتي ذا شوت لا ليبرتي أدوغال دونيتي كارجري فاسنيك أتسكير كريلان ذيك ساد دارتيك أرو دواريك ألا رجوينك أتمورسيك القبيلة كنت لا خاطر لا ريجيو زمرة ديال لا ريجيو نتواتيران لا ريجيو نجيجي لا ريجيو نبقايس لا ريجيو البويرة لا ريجيو تيزيوزو لا ريجيو عزوك نعطاس لي ريجيو فرق انت لي ولاية لي ولايات نيني 4 لا ولاية نبقايس لا ولاية البويرة بومرداس تيزيوزو 4 لي ولاية مي تموت ويجي أكوي ديجا يهدرن الهدرة ياكي تامورت القبايل اللي ثمورا نظنين و ماشي كيف وين راه دينين كيف النغز الكتب تامورت دينين والسيعات اسمي تقول ويداك اني غيدني غاك انتو روسان دان 1830 سوسانت وخرند الساعة وخرند إلى ليبيا وخرند إلى موريتانيا وخرند المروك وخرند تونس وخرند النيجير سوسانا كان سنا خاطر قدا نسن زايدا نسن تقيم ندين خاطر كنا كدا عمرت الساعة كرا المولان ثورة تسيني غيتسدو غتسيديني غاكاكي يحس بيا ربي نكرغواري غمشي فهم غاوي فهمتيد مليح إذا عنايا نون مستبيعم أمشي ريد فهمم ذا شي بغي خاتي دينيا تشكي أرجاز أدي ساعو 5 وراويس 5 وراويس قواس مرد دادنا ذا عايشين أرما قولن 60 سنة 50 سنة 65 سنة موسن
باباسن ديما سن قيمن دين كورا موسن زاتي مولان السن فهمت ذا شي بغاتي ديني غداكي تسمى 10 و60 و40 ميمي قادي قلنا 65 قدرياني موسناك قلنا مقبرس باباسن ديما سن مازالي ثنلان إيه زرم ماشي بغاتي دينا كوالاكي تمورتاكي فين تمورتاكي القبايل ويسنا شحال بغاتيك القرون أي مليون سكواسن نا 10 مليون كمثلا ميت كدا عمر سيتلا إيمانيس دايما كدا عمر سيتلا إيمانيس إيه ثورة ذا شرا دينيغ إويكي ساعنا كثورة 18 سنة 20 سنة 30 سنة 40 سنة غيولات بلي غاديان خاطر إلا دايما زي ما ولدنا راه يمسنا قبل الدريا نكيني يما بابا الدقساق ما تقرا موسنا ثنا يرحم ربي إيه سالوف ساقيني إذا قدم غين وتعطي راه إذا قد غرقي ويجي ساعنا كان ميم 16 سنة 17 سنة 18 سنة 20 سنة 25 سنة 40 سنة 60 سنة إذا قد تخدم تسرتي تتضم تسرتي الدورة أمثال جديدة بلي أنسعو باباسنا بلي زين تاني مسندم زوارو الراويس مازال زيدين بلي هتسيدي الدولاس نخم لي ستيسيون موداش مازال دير قدوني تشوغال غدايفي تشوغال غيال تيكلت اي قرمس حسنا كين فالونسيان يتسدرد دايما فرحة عباس يسناني ناس حوسغوك تي مقبرين حوسغوك يزورار يسافن تي مدينين زي المحال في العالم الجزائر إيه إذا قصيد نسلان نكني إمي ويز نيرنين نير ديجا تسطفنا تشقوقودن تسرانا غا الدفير ندو أنا نروح أدنا ويكرا غاد نسلال كرا أجبدنا غا الدفير إيه تالوفت نكي الحصون تالوف ساقيا l'autonomie, l'indépendance de les années 80. 90 des années 90 jusqu'à 2000 شرق ونيد وراه ضرغنا غاسك سواحني خرغس سمورساكيت الفيرماكيت او الساعانت إذا قتيلين فيدرال سواحني 90 تساول ملتي بارتيس إذا قتيلين قرغسني دغاشي شرق ونيد وراه ضرغ نا مش روح تسقسين في الليل أقلي هاريضك فميلتي مقارن لا فافاس أقليدين ديجا لوكازيون هذا سنشقع السلام أكون يهضر ربي والناس دوكلس ومغور الصوت الجهد الفرود دي فوق سوسياليست كرقون دا سلام من كذا سوسياليست لا فافاس ولكن أقلي انديبوندونس فيها لانديبوندونس هذا غير كرقون دا لا وميليتان ذا قبايلي أمغناس أقبايلي ذا قبايلي غاسيني غروح ينيد بلي غانيدي انديبوندون لقد نروحت نوكتاني ديت انديبوندونس لانديبوندونس بلاد ديداد الدولة تموت القبايل ونشا كينا غاك حاشا كاع غمنا يرنا بلي 1830 نزمرد يعني شحال الغاشية يدين قبو أقويت تسمى تمدين تدهات مدين أشحال الغاشية غايدين قبو الساعون يضودا نسن قلغوات ناق جلفان ناق توقورت قبايل ولاش يحسب يا ربي قلا رجو قبوك إدواري من سافن الساعون يضونان قلغوات ناق حسيم ساعون ناق توقورت يليون يقيم يسان راك الأين ديال القبايل وقبوك سواح نوسين راك واندا تصبح الخواط
نعند دي صباح الجيفة نعند صباح الدوقة يليوني يقيم جو وقيني 1830 ترمي 1840 ترمي 1850 ومراو جينا ميم يوقفوا البرش 100 كيلومتر مشاركنا راه اللي يوتاتي دا درغ دا غنية حتى السليق شحال يبرد مي سي حاجة الساعة الشطوان ديما تموت القبايل كان يجردو مرابض كي ذا مرابض الماء تدار تقول الماء كنت لا ذي مرابض ولاش مليون وخام الزخل تدار بلي ذا قبايلي ذي مرابض تدار تقول الماء هتساع واحد 120 خامن تدار تقول الماء ذي مرابض والميقان شرفة نكوني عجبتني الميقان القبايل زيك سند نفرورا اشورا سنقاريو قبايلي غا خالي خاطر يما سنخ كاد السنة اشور نكوني وذا سنت الحق على تولي سنة زرتو راك تمر القبايل كان فعادا توضى المدور قلا المد غردايا المدونات المد وهران المد عنبون شنو خسن سمورس القبايل أما رافض ذو قبايل تمنى سابنا يمرافض نتساوي نتمطوس القبايل نتساوي نتمطوس نسن من كون يوم سنت الحق على اللي ثنا ظرم ثورة قدر نصوض 2000 نتسدوك 2021 نسعى قبايلين يقوغن يبركانن جابوني الألمان الطليان اسبانيون رومي كنديان امريكان تيجي تخدمنا والباقي رقازنا شحال 1910 1920 1930 يقد تروحون نخدم دقيقة مارساي قد باريون عطاس يقيمن وغنتي روميين وغنتي روميين سوا غيث عطاس يقوغنتي روميين سان الدريا شقباينا السنقارو زاراوني سنيوتن إحنا غيرا سنغاين ديال القبايل تاكراكي قليزاني كترفا قليزاني 70 90 2000 القبايل ذاك تمورثا عند اللي هكا زاقق النار تمورثا فرنسا فالونسيان عطاس القبايل السنة الراوين سنوتن خاطر يما سنتي روميين يرنعو يرنتن حسبيز سلا غابة فول كارتون بي دمي زاوية أمشوري ويزنيضني توري تسمع أمكان نخدمت نساعد هولندي جابوني ذا أمريكان ذي بركانن ذا رومي ذا الألمان ذا طليان ذا اسبانيون ذا مزافين ذا ترقين ذا شاوين الجلفة لان توغورس ذا قسمطيني ذا وهراني إذا في القرطورة كان معقدة إذا قد غدا أرسلوا في القوال زواج وكاد عن تلتان سدوغال الزمرين زمورت سنقلت سنديت حق نخرف أكرموس خاطر عندها تفضي تما غيتسمر تيزانتين تسمر تسمى ماشي تسمر القبايل هي الفيرما هاكي ثم قرانت والسيعة مليح 5 مورا قلنا سكس 5 سلا تمور ثاقي شاوين دي شاوين سلا تمور قمزابين سلا تمور ترقين الشنويناكي سلا وإذا كني يقارنا كني ذا عربا قسمتينا راني قاعد ذا عربا نكوني يهدرنا صفاتنا عاداتنا عيوزنا الساقي ديجا عقلا غدي منسي أزكا غادي يلي وسام زوارو كسكواس القبايل أسكواس هاكي القبايل تورانتي عقلا أزكا غادي قدو 1971 أني سيش كرمتل العمر الكراندري ولا شوي
يقوسرنا من كوني سقف يناير زيو يزيد عفيصار سكسو طمزين الزيت وزمور ولا شويتي شبانة قدوني اسمي مزيغ مغارتو قما نساعتي يوزا انا منك سوات ساعتي يوزا ساعة ياسيا الدينين باللي غاتا وقيو ياسيا كذا مشطوح عندي حضري النار وقال نشقي النار انت حضري شو ياسيا يلي ونزقنا وراش يسمى يسمى اين نفذتنا غاش كنقولهم شو طحت تمزين ديال باش نتلحق نتودو يا زيرني اشوار بلي اليوم غور اديوضي النار تنزلو ما تنيتش الشغل لاين ايه سدوفس قوتي نظني ماشي كيف وكين أتقربن وكين أغايونن يتورا راغي منعن يجاران سدي إذا قابل لي أكن ملا أكرقون ديلا وين يهدرن تقبليت إذا قديمي إذا قتيدي دمم تشكر نروح أرحد مكانا نمديد فهمام إذا قاق أكن لا غد نفغي اللي ديالو خاطر الزرد د عبد بعيد شكاكا كي انا نسدوس اللبسه كي غيسيغا كي غيركازان سكرافات هيا غادي متشكو حسنا وقام هوب اتزرد سورتو ذاكي الغربة تمورتا كي تبرانيت ناق كتمدينين تمقرانين وزميرة تلاعي هذا السنين سيد ميلاد قسمتينا ناق عنبا ناق قهران ناق مارساي اتزرد كي عبدو زميرة تروح دا استهدر ديريكتور السنة الفلانة سد كذا كان غروان دا تسدو وصلي دا شو تمكالك ديار ماذا شاوي ماذا عرام ماذا رومي وصلي ضرام ماذا قلنا نخملا مانيفيستاسيون عندو اتزرد يون يقوي تاقيني فيرتي على لقيتيد اتول كان غورسا سنة دا سلامينك السنة يعطيك الصحة ميمتينك تموت اش كاد عدي الساقل جات تيزيوزو هاد روح ضيع الزوقون الضوض راس الجار هاد بزر خداتني خدم لك الفوضى تيمي قال الفوضى من بعيد في حاجة قديني غاني سيتسكو وصردا وسقردا هتوضر وسط سيفاذا سنة دا سلامة ميلي سمينا سيجار لا تاكي مقارن ليدونتيتي لا كارت ايدونتيتي أول اللبسة والصفات الحقد ليدونتيتي بنادم تاكي تقرا دايما الماكلة النار العيوذ النار النير النار العادة النار كويس سي عسباني النار تمسمني النار الشفنجة النار حالات النار سكسو النار كلش الواقي خدمة ليدونتيتي النار زواقي إيسي أنا نخدمت إذا عدم النار هي لي يجي الحصون ولاش كي هكا ولاش دا شراغ دي الصفوان ذكي الحبس ولاش دا شراغ دي الصفوان كي الحبس بلي غاني دي السوفران كي غنسرد ديك لا ريكونيسونس كي لونديبوندونس كي السوفران كيني لا ديموكراسية كي تاكي بغاتي دينا لا ديموكراسية كي هادو السيغتو راه هادي قاديك خدم لي لايف كي هادي قادي هدرن كسي الوحينة متاكي إمي هدر غاكا إذا قتقوم هاد أتيلي ما يندين يا مثلا ولاش فلاس تحسيسك ولاش فلاس هي قادي يتناعيلن وهو هي قادي يتناغن هي قادي يهدر الهدرة العادي هي كشرقوين ويد كانت قوة ويد كانت أنا مطيل هكا قال ولان أي تلغ مليح هكا تلغ مليح وتحقر خود مزقرة صوفتورا النيغ ديال الهدرة النيغ دا والو نعجبها راه الساعين الحق هذا يدرن تورا من مدادر يونم كان القهوة ناق قبري ناق لي مارش ناق الجامع ناق عندنا نبغوني نمديد
يزمر أيديني الزمر أيديني ما تشكا أحسن زمر أيديني ما تشكا عبقزر نا الحسين نا الطهر نا مكي قارن أكديني غينكون اللي غير داكور يديك لازم يجعبو بني زرمان كاع بلغت نغن خدمنا كديني إيه تورا سكواسن 54 يرقزن يكفان الجرار يقول لي في زيت شاص تخرجت مشطوح نروح نمان بلي غادي تنارومي غادي تشوفهم 8 سنين 7 سنين ونص محسوب 8 سنين الكرازيني يروح دورومينيا شو شو على الناغ هتا السلاح تاقي ما يهدر هكاكيا تسمى كلاشنيكوف تاقي ما يهدر هكاكي تورا الكلاشنيكوف خاطر تورا تفكا الهدرة قد هدر هكاكينيا هتشقاق وتشوي تصبح الجابون تصبح الامريكا تصبح وينات يقاد يلان يعزني يعجبسن الهدوريو مكتنا غدوقسن مي موسنا عجيب الهدوريو مي موسنا عجيبنا الهدوريو هاد خمن مكرا يدرن خاطر لاني قادر زعفر أفن زعفر في الهدورة قد قار هكاكيا هادي خمسين مكا سرقتوري واقيا مكا تر هكاكيا ارجع غدا غتال وحنا ماذا سرق الهدرة قد عمر سي الزرام كتموري قيتيم قرانين نكي صريخ داك كتمور ثاقيا من إيزي اللي هكاكيا c'est une démocratie mais كان لا ديمقراطية ماجور لا ديمقراطية صم قران ولين مليح يسنن شحال تيكلتي إنه داخل لاسامبلي ناسيونال لي ديبيتي دونك سوا كنيسي دي تفوق دي تروس سوا بدي تفوق صح ويا قرن السينما وينو تنايدر وتعقيضر ودنر نغدي يون الشاب زخلو ميم زخلو سكسيون او بارتي سكسيون انسيلو نولاش السكرتير نو سكسيون سقرني كدات خاطين إذا شاكا مغناس شاكا ميليتان يسال دروان غادي يهضر غادي فوتي غادي يعقيض غادي ينطق والباقي كثير سيد وحيناكي إذا قيالون على تهدرو ماشي حاجة القبايل راه يديسلن داكي لا وين نرنون ونفهم راه دا شي تقرا يزمر غادي يطفح الحبابيس ذا قبايلي غاسيني العني يتمديد دا شي قراكا وفرماشاكيا وكون يفغنا كدا عقليس سينيس فهميك شي طوح باش يدي تعقض هكا لا شي يهدر هكا اش راك توهي هكا على منا سينوفتلنا على ماكي انت حسبي ربي توراك تموت القبايل اما كفكايات اما القصر اما سيدي عايش قريتنا غزرم قرانا وقفونا البويره تزملت اكو يعزوغ نروح ارتيزي وزو انكسمي موينا مزيان وينات مزيان النخار انجد حشوه وجي كان يسأسد روحن والباقي وين نطرونطرواني وإذا قوينا دياوين أدمغ نفلاس شغل قوغلاف زيزوا غاس الدمن أتا وين سنتس العدمني أسفرن تخدمو فودني غير وتكتارا مي غاتوخرنا سيني سكتشوش تغادينك قيم ذاك حطو مارا ديال أكم فردينا خطر وكنو هنا الحركة نيختي ديا كان الموت جواني 2019 إذن دينا وين يموتنا كني غترحم ربي سلا كريز كارديك كسيد على ما كسنتن ونتظر مرا ما قهران أما قسمتينا أما قعنبا أما كتوغورت أما حاسم سعود ناك بوسعادة ناك جيفا ناك ستيف ناك قلبرج بواراريج كسنتن ولا شيثن والباقي واقيون في ديتا دراك كسنتن وخرن لا نتسنو سنين زاشو سورا لو كان ماشي داك كيني يقوانا كاكين يقوى داك كاكين اسمني امكرا يحبس اقليه ميم اوكاد غنكي داك يقلي اوكاد وتفغا كينا كان اوكاد انفرون وقمتاك مام اوكاد يوع الموت قرنا سوداش الموت رزقنا مليدي
دونك وقادر إلا إن شاء الله بغير بلي دعف هذاك واحد حلول هذه فاكد هذاك بلي أنا فابريز مكرد نفقر برا نعقل نروح الحبوس نشوفهم خاطر النيغ ديا كان سالوفتي نحبس قادي تخمم ما قارن ينحبس لوبينيون من نيغد خشيت تموت نغاك وتنيق الحبس تموت ساكوة تنق الحبس مي ويدي لنا كزاخل خامنا قال الحبس هاكويا زاد تالوف تنسن ويذاكني ولا شو زمينا دفعنا يدورنا سنسوا يدورنا سنو باربيلي ولا شنيق الحبس ام كان نيدنا الصوفا سورة هبة نيدنا الصوفا نغجبنو نكو خامنا غادو نكو رينا هذوك ماشي دي الحبس غاتيك وهاد قبايل هاتي قبايلين شرق وندت اللام مسيد ملا شرق ويني عدن قد عمر دينو دا ساو 80 دا ساو اللان مازالو فوق نار رضا سقسي سنتن أقبل 54 ملاني الزايريين إجرني منسن قفقايس ناق وزفون ناق سيجزير ناق دين قلزير ناق عنافا البحر دعو من غاد نروحو نكتفلوكين تي مشطوحين قرصتا كتي فلوكين تي مشطوحين غاد نروحو بلاد صبحان كسبليون ناق مارساي كتفلوكين تي مشطوحين غاد نروحو بلاد رولين وتاش إيه ويجي تروحو نكاكيا نقني منسن قل بحوار قل حبسي درولين قل حبسين يرولين إيه ثانيوفت إيش كادينين لي زافوكا كتمورنا دا القميل سلغاسن لي تيليفزيون إي تالوف تتسوغ دايما نادور خاطر العبدون غري ورا ونسينا دي سيروسيات كاغدار زاتس قرغ ديال روحي ودايما غنبغي سرياق غنبغي قواش غنبغي زكار ديال المال العبدون نسينا راه ديك ونغريوات تسمع د المال الكون دي غريختي قد هكا الحاجه زادين يغرى طالع بلو تسوق على سيلوفا خاطر النير ديال كان القبيله كو غنسقو قيون وان كان اكثر ولكن كي خاطر صغاري غرات الغزال ذاتي بلا دينكتي غاولني يخمغ كني غلينا غني عشان بلا سافرتو سويد بلا سيدينيق سورة كاين مرقي مغا كاكينيق يتروحون ذا شرا دينيق ذا شو تقرقرة من لا تسوين شخصا دار ما تغلطوا القبري يتبدا دي ووال اسمح لي تاكي جلان ولا شكينا غاكا إذا قام فرق الويكين يعني ضربات موراقين يعني إذا قاغ هذا سنين اللي شنو 16 سنة 17 ما روح أرمد 60 سنة أرمد 60 سنة إذا قاغ سازتي إذا قلنا بلي أنفق نكبر ذاكي أني ليش انديبوندونس أنفنوس الدولة النق إيمان نق الصرف النق غيجادر من النق لي زافيون نق الفيرمات النق أو دنيا ممكن ماله يا عجب يا ربي هتسعهم اللي ساعة شديدة يونا اللي ساعهم اللي ساعة شديدة هذي ساعهم 20 قوتال 20 تيوزاد 20 قولين 20 تغطن 20 تسيتة أسن تسرح إما راد يحضر يا تم ديتا تستعفو ميمي مرات السنة كانت تدونك السن إسك سمي خلاطن سي يوزاد انت فاس الدوكو انت كنت يوزاد يوساد انت فاس الدوكو لكني وإذا راسن دي وساد ولي أقول مي وين قانا أقول مي القرص ولي هاد السنة كانت طفل دوكو انت كان سي غطن الطفل ديالو ولا تشقلي بكاكي أحسب يا ربي القبايل نتوس ما تغطن خاطر قلعك دورا لا كويس قد غاقا تشقلي بكوريكني زي فين جاتي موراكينا نكوني نسنا نادي نتساليو وقيلا نزمر نسمي لرواحنا تغطن دا معيز هكاس نقرا معيز أبقري نوغالا في السيتة عاد 20 سيتة داخل زيدين إما نسنت إما راه يحضر يا تصنت إلا هو الناس قارنا كني كان نتولي أكن موالانت سيغطنا الطفل تصنت كني الوحيد كني موالانت أكن
يولي أكن موالد أكن سيسيسا أبقري سيسيسا أتصنت أكن موالد يوساد الدوك نكني إلا نكن لا راس يوزار أكن يتسمى لا راس ميم جواج قوي راسن إذنو ثنايا خير الملاقية إلا كان قوسي سوف إذا قلواش يروح دار تيخسر إلا كان قوسي سوف إذا يشري يروح أرصاغط إلا كان قوسي سوف إذا يزيد يروح دار وسولت إلا كان قوسي صار إذا وسود يروح أرسيازات إلا كان قوسي صار إذا قيود يروح دار فونس حاشا نكون يروح أكل وصارنا غير يروح وصارنا يتورم مكرهن القماس أقداسي وني باباس القبالي ماستا جابونيس أمكن بغا هذا مدياسي ونا كاين القبالي يماس تقبالي باباس مارساي دارومي ناغ باباس القبالي يماس تا الألمانيس يخلط شابن يخلط سالوف زي شو غير يسميلنا كونشتا سورة خطر قدا شي طوحن تليفون الموديرن وسقار مارا بلي واقي مغارقي غارييري ماشي الحاجة اللي بغات يديني ما قولي غير غارييري عقلي له الدرق إيش الوحدة كيني الهضورة كي غضوضن بعدين ولكن ماشي ذي قالني اكثر انا كنا قرين سنة الا غابي ادي خدمنا نشتا الويذني غنين ودا الدرغالة دا شي يومنن ارمي الصونا الخدمنا نشتا القراية نسن ليكول نسن نكونين الصغرارة ونا قتل سنين قست سنين تنقان سلما ليكول دروس يقمي تسوينا قسموثا النغ يتسوينا راش 3 سنين 4 سنين دروس يقول باقي عندنا ما قلت سنين ثم راه شمال على كلاس هذه غرار ما قلت 30 سنة غادي فوق السنة شما السفرند ديال كازن السفرند ديال الوحوش نيختي شحال سنة كاع قربالي لا ورقاز ميد هضرة كليزاني 1993 يروي ديك الجزائر ستان جورناليست يروي ديك قلت ذاك يسدا يسين كسواتني لا باباس يغرا يدينا كيدا قنمديد نمديد كيس خامتيس الدار الميداز نيغلي مونس نيغاس ولا ذا شي فابريكي سموت الجزائر 62 يا راسا نفابريكي لي مونس نسكرد نرقم لي مونس نخدم الجوامع نخدم ليديكاسيون ناسيونال نسكرد القوم شي شومارة المادة تسطيل نشيلاهم لي كلاكي تاع قندور هتا وين نسكت ماشي نكون ياك خدمة تا الوحدة كيا تا الوحدة كي ميهدر هكا ماشي القومة كي كويكيا يتغيم انا كان سيكلت الشهر بسكواس الشهر كامل قيمني الشهر استنفت بساعتين الصباح ب3 الصباح أذكرنا هذا هادشين هذا عمرني عباطا سبت قاد أدو غانا رياضة تصنو بعد الما ساعتين تمديت 3 تمديت أذكرنا رجلنا اليدان ونا المغرب عاد الكوماسين الكيم يروح بزنارة رمض 40 صباح نوني ذي الماكلة قارن شهر رمضان شهر إيه يا عطاسة يا قايني أتسانك 43 دقايق وحبس غارة إلا نتا ندير الحوايج مازال تديني غير وهذا السينما يفوكي الصرف يتشورو عبوطي بالصرف إلا الصرف يندين ولكن داش يبغي غاتيديني إذا كدا عنا يا نون أي قادي الساعة نكرو ولا تيديني إذا قاتيديني أما قلي لا يباقي أما قلي فيديو يا جيني خاطر إذا قاغ لا تحسيس دروس يسلغ كل تحسيس غير البربر تيفي تحسيس غير في مقارنة أوراس سنة لي تلفزيون يحسب يا ربي تورا زمر غترق كيف نتات لي تلفزيون الجزائر لا عن تيفيني نعم كسقارن الجزائرني ماشي تيدي السمغارن الغاشي نسن تحس ذاك نداق
وكسي مغور انت راه مخيك اكي دار انت رفير انك حسب يا ربي ولاش نيقلي لايف هادي ياليون ادي السفغ سموسنينس لانتيليجونس تيدي السفغ اتيدينا كي غاش يا ربي النعدة تادينا عليكم الدين يحمل غويدا كان دي قبحنا كن كزعفنا كن اكتناعنا كن وين ويضا دير ويضا هنا السا السا زيد عديد انشنا كويت امتشويت امتشويتي ما تركم وتعطينا هادوك وكسومني دينا مو تركي مرة شو تكسومني وتقوارا وزمرات تشوف إيه إذا قدعباد إذا القبايل سي قبايليين الخالات إذا شي بغاتي درنوغ اتفكرت 45 دقيقة سلغ بلي مرة ويدي تسوفون كي الحبس أستفن أفينيك تخمم أفينيك بغاتي ديني أفاك هادي سبتا دارتيس أفتمورتيس أتاوينا الحبس أسقواس شهور عامين نسحكم إما الصراحة دارلونا مليون سيني مليون 10 مليون البروتين نشتاقي دا قاصر ماشي دا قاصر نخدم كرا قوينا دي فغا دي ماركان شحال سي خطانا كان خاطرو ساعتي دارا ديال غواس كرا إلا نجوجني إك خطانا كان لعباس واشتاقي زنتي قرا روحنا هنا ديرهم بورتي أنا ديك أكثر زنتي وقتين أمكي جوج كشي نسال دروا غادي نظام كعجبن زينك زي ديرينك تمور ساقيني غدق بالي يوش انكي ما يسقف ضاق موشي وكرا غدا سياسات وكرا غوتون وكرا غدغم وكرا غزقر شوخر شي إلا عجبالي زمر إلا قيا ما بغات نعدغ دي في الناكت ورا غادي قادي نعدن قادي زعفن قادي خان خيري لاندالو قادي قرنا ولا عني دروس إذا قنهضر إذا قنمير كامل دروس أجمد النيغ إما رانا ركما كويتان دويرا كان الصوابا يدينا ذاك دينيغ الكتب كل عما يرقل كل عما تباني الصح الكتب يرقل انشتاقا كل الصح يدينا مي ولكن إذا قد عباد أمطلن مليح رولن أمطلن هذا هضران السيضيون فهميد ما بغيت يتفهمر شارك دينيغ هاد عرضغ مكارك دهضرة باللي يتفهمر مي ويداك ني قارنا كنيا أكيد مليكا كيني راجوك تفهمر ويداك واحد هدر غرايس أكيد يوض كان ولا مزورة كي نرجوك تفهمر أشو 80 سنة قد عمرو مازال يتفهمر راجل ذاك دينيغ تفهمي دا في الحاجات هذا سيدي سيد ملان أين دين يساريكو ما سواد أكي نرجاك تفهمه ويتفهم راسي تيخري القيمة غير اللي غاكا تيخري ديني غاين نبغيق مقدني غير تفهميد إما راك تطلبو الحاجة وتسين غيرك ديني غير فلاني ما صنع الحاجة يجي مديتي دم كي توخذ نعم كي تلا زينا يسال الحقي ديني ذاتا هو مكي تلا ومكوت لا راه حذر كان يزغلظ نغت كل خد في الليل ينيد الصح مش هدوض كان رغواري اولا مزوري دي هذا رجك تفهمه ام فيها القيمة غاكا يدا بلوكا يا خيار ايه اتسان اشحال هكا جيتار ويو 48 دقايق إذا أنا ينون مازال دقايق ذا شرا دوسي أديني أسقواس أمجاز إكراوان دايلا وين يهدرن تقبالي يوزكا أشقا أسقواس أمجاز إتفاميلتيو تسرتيس كراوان دايلا وين لان لافافاس أشقا أسقواس أمجاز إيسادارتيو سادارتي قولما زريغ لا فيديو الصباح كيني تعجبي مليح مليح إمي زريغ ميم اللي قاعد يموت ندير زريغ زي إبراهيم الصالحة يرحم ربي أو ساقاتي دينير إيا تولما إلي جاني لا نقول ما تورا يسعان ميم المدى 60 سنة وتشفينا رواش الطفايا السدع السنة يندي نكذ زي إبراهيم نكذ إبراهيم أشحالي بردين ناوس نكيز أما قفوني أما المزابل أما كثر قلعين أما قوينا نوزدك نكذ إبراهيم كرتي قلت يا رسول كان تشي غاغرو ما صمات زين دين قرقازين جامي تسوختن قدوني جامي تسوختن
صري على فيديو الصبح هكا وين سيدي خمني وين سيدي شقان قول ما قراش ناس ود ما ذي مشطوحاني ذي مقراني هذا سيني ثان تم قرانت وين سيدي شقان كني اسقواس ذمقاس يعطيك الصحة ارمي سقرنيس اما كان تجبد يدك مقبر ذي ديني غير هي ديني ارتيكل تنديرني ان شاء الله زمر غدا انو غدا هتسكيد بغداغني القبايل اسم مرسل القبايل إذا عدا ما قيل لنا كدفيري فغير بلي ويساعتي لرا يعوض اليونيون على ناسيون زوني رواندا لنا كل عدا مثلا 193 أيانو نساد 894 إلا قد يعوض ولكن بلاد يعوض بلاد يعوض تهضر كان في الباري وتهضر غير في مونريال في الامريك نا في ذاكي كان قد باري ذاكي كتمور في فرنسا قد باري إذا خرج وين تروحن على ريبوبليك تقبيلين أدي يروح على ستالينغراد خاطر نشتاقي كويس دايما داين الزاين اكترين يمسوسن دا ساون تشكين أنا نساوس القوة أكن نلا غير في الجهة عندها تروح ذا سنين إيه ساعة الحق 4 سنين 54 أرمي 58 أشهر يذكرون بعد الأمريك الناس دي فرنسا ناس وقليل لكم ذاك شحال يعقل أرمي 58 يصار في الأمريك لي زيتازوني تنمي قال لي زيتازوني داميريك يصار باللي لا القومة كاع الجزائر يستفكا فرنسا 132 سنة إلا دينا إلا الغشي دينا إلا الغشي يبغانا ديريني منسن والباقي فرنسا كاينة تقارس شرا لي توروريست كان ديزور لا لوا كي سمانا كتورا الغشي إرهاب لي توروريست مكررين نقن كني تواسما أرمي 58 يتبدل الدعوة يكوماسي تبان بلي ثمول الجزائر قد سيدي إما يستطفغ سنهم إيه نكونيس القبايل تورا القبايل شرقوان داز لما وينيد يقارن كذا قبايلي شرقوان يقارن كزاري وذا قبايلي بين دا كيما نيك وغال دار دا الدم داشتي ذاكي كان سيتيك فقد نغمر كدا كيك زماني كدا قبايلي فقد الويت ماك هات الدوز هاكني شرقوان داز لا تموت ميم لا الشينوا لا ميريك لا روسين الدينين يويجي غطفنا كبسيف قل جيها نيرني ناسينا ساقيا ساعنا كال ساعتي زمرين ساعتي خروبين ساعتي جونان ساعنا من ساعني دوران إمنسن أخداون عندهم الويتني لو كان ماشي الأمريكي دي عقضان فين يقيمنا كان 7 سنين فوفوتا ودير تقرا البريزيدان ني نسعى كان تمور في الجزائر 7 سنين وديه راه نروح ناس الهضور يموت نساعد البريزيدان يموت مي نسيك حكمان عندهم الويتني مازال يهدر مازال يسدو ورا ميكس داكنا دينا خرج ونومينا راس محمد لا نكرا مسيحيين دين الجزائر خدمنا كالجوامع يسدو اثني ديريكت الموت نمحو ودي نتقنا الغرس الامريكي دينا حبس دين حضرت قوة تقريونا الحبسنا حبسات الغد الجميلة حبسا أرونا زين الخارج لا نزاكس الأمريك هي ميم لونديبوندونس النخ المسمي الصرف الأمريك الناس دي فرنسا ناس إلا الغشي ديالنا يبغانا يصطفن بالسيف كان ماشي لي توروريست الأمريكيز ديالنا ناس ماشي لي توروريست ويجي بغان بلي غاد حكمني مانسن إيه تورا نكونيس القبايل بلي هذا مني السنغ ثمورا بلي هذا منت بلي أني ديما النغ ديال كازان شرقون ديال لو قبايلي
إلا قد يستحي شي طوس يمانيس هادي الدم المري غادي يطيل يمانيس هادي يطيل لانسا ديكا جديس جدن جديس باباس جيداس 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 هادي يطيل ديوغال اوفري ديوغال الصرف بلي غاسكا مرا لانديبوندونس يونو كيس ما بغات تروح تخدم القهرانة تخدم كتمان غاسات انا قورقلا ناقا كتوغور ناقا كاع النبا يونو كيس ولا نكونو نتكسر هاد روحنا الخدمن وين يوفان الخدمة في قايتنا قبونا قلدير ذا النبي ناقا قسمتيني هادي روح دا شو غتحسي مرا الهدرا ينس تاقي إيقلان او يا بابا 55 minutes وقيلا يونوري زميرة ديال تلتا فيديو تاقي إلا عنا يا نون إلا عنا يا نون إلا عنا يا نون سلاتي بابا مو زي سافي عفوتي خاطر شوري دنيا غاكون شتا زي في دنيا غاكون تراجو غارة ويسغ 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 سمير